j'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله راح نحكيو على الانترنا. هاد لا فيديو كيما ما فين حتكون على دي بارتي، كل بارتي نحكيو فيها على حاجه. في لا بارتي تاع اليوم راح نحكيو على الكورسوس، ورايحين نحكيو على الريبارتيسيون تاع ستاج او بيان لا ريبارتيسيون تاع لي سيرفيس. avant de commencer notre vidéo حبيت نقول لكم مبروك عليكم الفان ديكسترنا ومرحبا بكم في الانترنا. Et comme une petite introduction للانترنا وش هي بالنسبة للستوديون صغار معانا، كو هاد الانترنا هو العام الأخير في طب الأسنان ولا طب ولا صيدلة. هذا العام وين ما نقراوش لي كور، ما كاين والو، جوست ستاج فقط. العام هذا راح نقراوه، هو عام تتربص، راح نقراو فيه 12 شهر على 12 شهر، وين ما كانش العطل يعني كيما العطلة تاع 15 يوم عطل الصيف، هادو مش راحين يكونوا. جوست ليتوديون عنده في 6 شهور يدي 15 جور برك يدوموندي ان كونجي، وفي الشهر الثانيين يعني السيرفيس تاعنا يقدر يدوموندي منه ان كونجي. وهذا الكونجي اللي دومونديه راح يكون ان كونديسيون que هاد l'étudiant par exemple انا حندوموندي 15 جور هادوما ان كونجي، لازم يسنيه لي ان étudiant يقرا معايا، مش يقرا معايا يعني معايا في الجروب باللي او راح يكون بريزون وراح يرومبلاسيني كي انا ندي الكونجي. هذه فيما يخص الانترنا. دونك دركا قلنا باللي هي راح نديرو ستاج في سيرفيس وفي ستاج في سيرفيس خلاف، يعني 6 شهور في سيرفيس و6 شهور في سيرفيس خلاف. هذه في الحاله العاديه. في حاله كورونا نقصوا لنا البيريود، قلبوا لنا 5 موا 5 موا، وكاين اللي ميم داروا لهم 4 موا. كلها فاكولتي كيفاش. هذا ما كان. دركا احنا حابين نفهموا هاد لي سيرفيس شكون يخيرهم وكيفاش نخيروهم وعلى اساس ما. اول حاجه حبيت نفهمها لكم هي الكورسوس نتاعك، هو اللي يخليك تخير واش حاب واش ما، ولا هو اللي يفرض عليك سيرفيس انت ماكش حابه. داكوغ. كيفاش هدايا الكورسوس هدايا هو عباره على لا موين جينيرال تاعك ما بين البروميير اني شوردون، دوزيام، تروازيام، كاتريام اي سانكيام. يجمعوا لك هادم 5 معدلات تاعك من سنه اولى للسنه الخامسه ويقسمهم لك على 5، يخرجوا لك بون موين جينيرال. هذيك لا موين جينيرال رايحين يكلاسيوكم بها من لو بروميير étudiant حتى لو ديرني étudiant، ويافيشيو لكم هاد الكلاسمون في الديبي تاع لاني تاع 6 اني. دونك اول حاجه رايحين يديروها لكم كو هادو ما رايحين يافيشيو لكم الكلاسمون تاعكم اللي يعني بعد 5 سنين قرايه، يافيشي لكم معاها المعادله تاعكم تاع سنه اولى الثانيه هكا، ويقسموهم يخرج لكم بلا موين جينيرال ويديروا لكم الترتيب. ومن بعد مارك بركا كو باغ اكزومبل ان ايتيديون دخل راتراباج بتسعة، ومن بعد ابخي راتراباج جاب 11 ولا 10، اسكو يحسبوا له 9 ولا يحسبوا له 11؟ هذيك اللي جابها يحسبوا له 9. ومام نورمالمون بور لي ايتيديون اللي عاودوا العام يحسبوا لهم المعدل اللي يعاودوا به العام. داكوغ. تاع الكاتريام اني تاعو هذيك ما يحسبولوش الكاتريام تاعو، عاود في الكاتريام اني الاولى تاعو جاب باغ اكزومبل 8، والكاتريام الاخرى جاب 11، يحسبولو نورمالمون 8 هذيك، ما يحسبولوش 11. سي تو، هذه لازم ميتر ان كونسيديراسيون. ومن بعد رايحين يديروا معاها ان اوتر افيشاج. هذا لافيشاج علامه هو باش يعيطوا لكم كوم اون انفيتاسيون، يقول لكم بلي لي ستوديون ولا لي انترن يجيو النهار الفلاني، لا دات نهار الفلاني، لا دات الفلانيه، الوغ الفلانيه، ستادير يعطيكم دات بريسيز ويعطيكم تاني تك اون اور بريسيز. داكوغ. حبيت تاني نوضح لكم نقطه هنايا كي بعد ما يافيشيو لكم باللي لي غاب يغيب قسمو، ستادير كو باغ اكزومبل ما حضرتيش الريبارتيسيون، ستادير ما عندكش لو دروا باش تخير، من بعد تحطوك في السيرفيس اللي حابين هو، ما عندكش اكسكيوز خلاص. والحاجه الثانيه باسكو هكا صارت لنا العام اللي فات، قبل ما نحكي الحاجه الثانيه، كو اون في كانت باغمي لي 10 بروميير دارت روتار بسبب سيركيلاسيون، دونك وكي راح تعيطوا على اسمها وما كانهاش، ولا راحوا طول اللي وراها وراحت بلاصتها وما عندهاش لو دروا باش تخير واش راها حابه، يعني تولي ولاو هما اللي يوبليجيو عليها. تاني حاجه باغ اكزومبل نتايا نهار الريبارتيسيون يسقسيك البروف ريسبونسابل تاع الريبارتيسيون هذيك، يقولك فلان بن فلان واش راك حاب. نتا مثلا تقولوا حاب بروتيز اي بارو، ونتايا غلطتي باه تقول بارو اي بروتيز، قلتي بروتيز اي بارو. دونك ومن بعد تقولوا نو زعما
أني غلطت، أني قصدي نقرا باروهي الأولى ومن بعد أوسي. هنا تاني ما كانش الغلطة، يعني اون فوا تنطق يعني تحاسب الهضرة اللي درتيها الأولى، باسكو ديجا صرات لنا حتى هي اون جون في العام اللي فات وين باش تقول أودياف نطقت أوسي وحبت تتصلح وما قدرتش. يعني هادوما زوج حوايج يفو ماتر اون كونسيديراسيون. فوزيت سور واش راح تنطقوا هذاك النهار، اي اوسي ما كانش لابسونس ولا الغوطار، ستاتيغ يقول لكم الوحده قد تكونوا عندنا، الوحده قد تكونوا في لي زونفي. دونك رايحين نحكيو على الريبارتيسيون، نعيشكم شويه الاجواء كيفاش عدات العام اللي فات، افيشاونا كيما قلت لكم، ومن بعد مالفين يلموهم في لي زونفي بلوتو في لونفي، لميهم في لونفي كامل مع بعض يعني برومو كامله، ومن بعد عيطوا من الاول يعني من الماجور دو برومو ويقولوا واش راك حاب فلان بن فلان، واش راك حاب، هو ينطق ما تنطق والو، جوست مثلا تقول له باتو او دي اف، بعد فلان بن فلان اللي تحته باتو او دي اف. فوالا هذا ما كان مي هذا العام اللي هو عامي انا مع كوفيد قسمونا شغل سيباراونا. المياه الاولى حطوهم في لونفي، المياه اللي تحت نحطوهم في واحد لاصال، وال50 اللي بقاو حطوها في نوتخ سال. داكوغ. دونك واش ولاو داروا حنايا يعيطوا لنا فلان فلان فلان، ومن بعد كي يطلعوا لاصال الاخرى يطلع البروف يقول لهم فوالا ها واش بقى باغ اكزومبل 50 بلاص اوسي في الروتاسيون الاولى و50 في الروتاسيون الثانيه، وبقى ديك مثلا دو بوست في الروتاسيون الاولى تاع لو دي اف المهم يعني يعلمكم واش مازالكم دي بوست باش الانسان في لاصال هذيك راح اللي مثلا كلاسي 101 ولا 102 يكون عادي رايا واش هم لي بوست اللي فضلوا. كيما حنا فضلوا العام اللي فات لوديف بزاف، يعني تقدروا تقولوا بالك لوديف وصلت حتى لي كلاسيين في 120 ولا 130 باسكو اللي قبلهم ما داروهاش. هذا ما كان راح نمد لكم فوالا دي زيكزامبل على كيفاش يخيروا لي زيتيديون على حسب الترتيب تاعهم اللي نحكي عليها انايا في لا فاكولتي تاع الناباك، يعني من عامي والعوام اللي قبلي هذا هو الترتيب. وراح نديروا مثال بسيط كو مثلا عندنا في برومو 250 étudiants. قلنا 250 étudiants هذه supposons que عندنا 250 étudiants. Ces 250 étudiants on va les diviser على خمسة c'est-à-dire les services اللي عندنا حنايا في عنابة. عندنا les 5 services تاع spécialité، لقينا بلي chaque service راح يطيح فيه 50 عبد. داكوغ. لي 50 بروميير الاولى جينيرالمون اول حاجه راح يختاروها هي لا باتو، وثاني حاجه راح يختاروها او دي اف. علاه يختاروا بوركوا لا باتو اي دي اف؟ باسكو اول حاجه عندهم لي دو سبيسياليتي ولا لي دو سيرفيس ما كانش دي زوبجيكتيف، سيتادير ماناش مربوطين يقول لك فوالا جيب دو باسيون ولا لوبجيكتيف 3 باسيون تخدمهم وما تخدمهمش قادر تعاود السيرفيس. حنا نو يعني هما اللي يجيبوا لك لي باسيون، سيتادير لي باسيون سون ديسپونيبل وتخدم على واش عندك، يعني نيت با اوبليجي بنومبر دي كا معين. هذه علاه يخيروها. الحاجه الثانيه يقول لك على جال كونكور تاع الريزيدانا باهي بريباري ولا ديال سيرفيس تالمون فيد، يعني نقراو جوست مره في 15 يوم صبحه ولا عشيه من 8 ل 12 ولا من الوحده ل 4 ونص تالمون فيد. يعني يبقى لهم اول حاجه الصيف والسخانه، ما يحبوش لي ستوديون يجيو في الصيف وين ما كانش ترونسبور لي سيتي تولي كاينه شويه ساكريفيسي تو، يوليو يختاروا لو ضياف الاخرى. اون بليس دو سا بيكون عندهم اسيستون باش يبريباريو الكونكور نتاعهم تاع الريزيدانو. هذا ما كان. نروحوا دركا لي 50 اللي بعدهم، ستادير لي مكلاسين من 51 ل 100. هذوما جينيرالمون العكس تاعهم يخيروا لو ضياف الاولى والباتو الثانيه باسكو ديجا تعمروا ال 50 بلاصه هذيك. مي كاينين وين دي كا بارتيكولير وين هادم الناس اللي قبلنا ال 50 اللي قبلنا مش راح تخير الاولى باتو والثانيه اون دياف، حين خيروا سوا بروتيز باغو او بيان اوسي وين يبقاو شويه بلايص اللي تحت من صدير المكلاسين 51 52 53 بوتيتر يلقاو لوكازيون وين يديروا الاولى باتو والثانيه اودياف. حنا وصلت مام لي مكلاسين في 70 طرت لهم الاولى باتو والثانيه اودياف وهكا انسي دو سويت. نروحو باغ اكزومبل دركا لي 3 سيكونت هو جينيرالمون بروميير سيرفيس يديروه بروتيز، ودوزيام سيرفيس اللي يديروه هو لابارو. علاه يبداو بالبروتيز باسكو يقراو 3 فوا باغ سيمين سخانه اي تو، دونك يحبوا لا شارج هذيك تجي في الوقت وين كاين ترونسبور اي كاين لي سيتي اوفير اي تو لي سيتي اوفيرت. دونك يوليو يخيروا الاولى بروتيز والثانيه بارو باسكو شويه خفيفه
بارابور للبروتيز، يعني بلوز او موان خفيفة عليها ايتو وما تحتاجوش لابو الحوايج. هي اصلا البروتيز يعني لابو سخانة ونخدمو الطول بلا شالور هكا. سي بور سا يختاروها هي الاولى. وكاين كيما قلنا كاين اوسي لي كا بارتيكولير وين هادوك لي مكلاسين باغ اكزومبل 100 101 110 هكاك قادرين يديروا اودياف باتو. لا ما داروش اودياف باتو يديروا اودياف باغو باسكو سولون لي سيرفيس ديسپونيبل. يعني قلت لكم اشاك فوا البروف يقول لكم شحال بقى من بلاصه، يعني هادوم العباد يقدروا عندهم لاكسي لهاد لي سيرفيس. نروحو دركا لي كاتريام سيكونت. لي كاتريام سيكونت عندهم جينيرالمون نقسموهم 25 منهم راح يديروا السيرفيس الاول بارو ومن بعد يديروا بروتيز، ونص الاخر راح يديروا اوسي ومن بعد بارو. باسكو الثاني كيف على حساب لي بلاص اللي بقاو من اللي عند اللي طلبوهم قبلها. على هادوما لي ديرني استادير اللي كي نقولوا حنا لي كاتريام سيكونت، يعني اللي مكلاسين من 150 وكيزيدوا لهم 150، استادير اللي مكلاسين في جوي 175 176 177. هذوكا قلنا يديروا الاولى اوسي والثانيه بارو. بوركوا باسكو لوسي شويه ستريسونت والسيرفيس هذايا فيه ستريس بزاف. وثاني لي باسيون واش بيهم يحطوا باللي غير في وقت القرايه كو حنا نخدموا، استادير بلي سي اش لي هذاك يخدم الا في وقت القرايه وبلي لي زيتيديون نديو فاكونس. دونك شويه يكون ناقصين لي باسيون، عليها هادي خير السحلوسي باه يتهناو من ستريس تاعها اوسي باش لي باسيون يكونوا ديسپونيبل وتكون كاينه حركه على لا كلينيك هذيك. ومن بعد يختاروا باغو. واما يعني لي ديرني سيكوند جينيرالمون هادوما يديروا بارو اوسي تتحتم عليهم كو يديروا بارو الاولى اوسي هي الثانيه. هذا مكان فيما يخص الكورسيس. وعطيت لكم نظره برك على كيفاش يخيروا، يعني جينيرالمون كل 50 يعني ستادير كل خمس واش يقدر يدير كوم سيرفيس. وتبقى توجور على حساب لي شوا تاع لي زيتيديون. شاك عام كاينين هذوك لي كا بارتيكولي وين كاينين دي سيرفيس تطلع بهم خلاص وسيرفيس ينحيوهم خلاص. كيما حنا العام اللي فات يعني لا ماجوريتي خيرت لا بروتيز في الاولى، دونك والماجوريتي اليميناو الاولى لو دي اف. يعني سا ديبون كل واحد واش راح تبقى توجور لو شوا تاع ليتيديون هو اللي يقرر. هذا مكان وبربي ان شاء الله نكملوا كل سيرفيس كيفاش عقبناه في لي فيديو جايين. ما تنساوش ديروا لنا جيم في لاباج تاعنا تاع فيسبوك، وثاني تدخلوا للجروب تاعنا اللي اسمهم ميدسين دونتير اون بولش. ميرسي بور فوتر اتونسيون.